سلام سلام ناس الغزالين، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير، اموركم هانيه. اليوم فيديو جديد، coin جديد، spécial كما العاده. اليوم انا كاينه sur اولاد مطاع، البلاصة اللي محسوبة على تماره، البلاصة الزوينه، الفروجيه، l'espace الواعره. اليوم انا كاينه في واحد la terrasse verte واعرة واعره، واحد البلاصة غتعجبكم بزاف، يعني ما يمكنش ما تجيوش ليها الناس ديال تماره، الناس اللي قراب، الناس اللي باغيين يتفوهوا، الناس اللي باغيين يجلسوا في شي بلاصة غيروا شي شويه، ضروري ما تجيو لهاد l'espace الزوين. خليكم معايا باش ن partager معكم كيف العادة les plats ومقتطفات ديال المنيو ومقتطفات كذلك ديال ال local، وهانتوما معايا les amis. كنبدا لكم دائما بال local، l'espace جريدة اللي كاينه طال عليها le resto اللي مشيت ليه. voilà، انا جلست تقريبا جريدة باش نتمتع بهذا المنظر الجميل وهاد المشيشه الصغيرة اللي كانت متكيه حدايا. هنايا l'espace ال resto راها كبيرة تبارك الله، عندها على برا وفي الجنب، حيت كانوا جالسين الناس ما تصورتهمش، خديت لكم مقتطف ديال البلاصة اللي بحال كنقولوا مريت مرور الكرام. هنايا لداخل، voilà les amis، الفوق ما عندهمش الفوق، c'est bon، عندهم غير لتحت، وهنا دايرين فيه الوريضات وداك الشيء و l'espace ديال الناس اللي خدامين. هنا دزت لكم المنيو، كن partager معكم المنيو. هنايا الفطورات، عندهم الفطورات الاشكال والانواع، يعني اللي بغيتو كتلقاوه عندهم، les prix ديالهم raisonnables. دائما تنحاول نتقل بحكم ان كاينين الناس اللي تيقولوا لي تقلي يا مريم في المنيو باش نشوفوا les prix والاثمنه واش مناسبة ولا ماشي مناسبه. Les prix انا جاوني raisonnables مقارنة مع البلاصة يعني l'espace كيفاش طال على داك المنظر الزوين وداك الشيء، يعني زوينه، فهمتوا؟ وعاد ان عندهم داكشي fait maison وعندهم داكشي ديال الدار، يعني كتاكلوا شي حاجة اللي نقيقيه وبحال مطيبينها نتوما. هنايا البرجر، ال menu d'enfant، البيتزا، طاجين، رفيسه من الاربع للاربع. انا كنت مشيت الاربع داكشي باش دقت لكم الرفيسه، يعني انا كنت مشيت بالاربع داكشي باش قالتها لي السيده، قالت لي le mercredi كتكون عندهم الرفيسه واثنين واقيلا je pense ولا الخميس الا ما خفت نكذب، كيكونوا دايرين الدجاج بالمسلاله، حتى هو كيجي طويجين بالدغميره، يا سلام، بحال شكل ديال العراسات. المهم الا كنتو باغيين intéressés حاولوا اتصلوا بها، sinon تابوناو la page ديالهم انستغرام باش تعرفوا الجديد ديالهم. l'espace les amis، كيف قلت لكم ما عندكمش فين تلفوا. Station ديال طوبيس ولا البلاكه ديال طوبيس كتخليوها على ظهركم وكتجيو مباشرة على الشارع اللي en face، كتلقاو هاد l'espace الزوينه، وبحال اللي قلت لكم جريدة en face لها جريدة وخصها la terrasse، donc la terrasse لاعبين على la terrasse، يعني بواحد الطريقة زوينة بزاف، غادي يعجبكم الحال الخضوره وداك الشيء تبارك الله. حاجة les amis غادي ن partager ها معكم هي la salade. À chaque fois تنجي شي بلاصة كن partager معكم la salade ديالهم اللي vraiment كتكون غنيه، و salade chef اللي الا جيتو غادي تسقساو عليها غادي تلقاوها عندهم، وتيديروها مصروعه و presque healthy. C'est beau les amis، بالدجاج، فروماج، تفاح، اناناس والزبيب، يا سلام. ال feedback ديالي على la salade عجباتني. المهم انا من عشاق الشليضات، كيعجبوني حيت كيجيوني خفاف والناس كيسقسيو عليهم بزاف، يعني داكشي باش ندخلهم في ال programme ديال ال partage وديال la dégustation، باش à chaque fois جيتو لنا تعرفوا les salades زوينين. وما كيديروش غير هادي، راه كاينه salade César، كاين بزاف ديال الانواع ديال les amis. عندي هنايا le plat du jour، بحال اللي كتشوفوا الرفيسه هي اللي عندهم الاربع الاربع، اللي جا في الاربع غادي يلقى رفيسه. الخبيز على حساب الامنسي، خضيره sautée، امنسي، رويزات و purée. عجبني ال mélange ديال الامنسي ديالهم، دايرين مع هادشي vraiment يا سلام. الروز دايرينو على حقه وطريقه. تاع story. C'est la première fois كنشوف شي واحد كيزيد purée فحال هكا، vraiment تبارك الله عليهم مع الخبيز. C'est bon les amis. وما نساش العديسه هنايا، الحلبه، عفوا، الحلبه. الحلبة هنا بوحدها، حيت قالت لي déjà كديرها على حقها وطريقه، donc الحلبة تيخليوها اختيارية للناس اللي تيكونوا باغيين يديروا رفيسه مع الحلبه، يديروها مع الحلبه، وكاين اللي ما كيبغيهاش، يعني كل واحد. الرفيسه راه ما يمكنش، رفيسه مغربية بامتياز، بالثومه، بكل شيء ليها، تبارك الله عليهم. حتى من الحلبه، يا سلام، الحلبة طريه، عرفتو، عجبتني بزاف الحلبة والتويمه، راه ما يمكنش، رفيسه مغربية بامتياز، صرعوها بالثومه وبالرغيفه ديالها وكاس داتاي، عتقو كاس داتاي، يعني تيديروا لكم معاها ومع البلول ديالها. المهم تبارك الله، تقنو داكشي، تبارك الله عليهم. Les amis الغزالين، l'espace الغزال ما سخيتش بيه، la terrasse، الخضوريه. المهم كيف ما بارطاجيت معكم، كنتمنى la vidéo ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجيو حتى نتوما، حيت vraiment غادي يعجبكم الحال بزاف. تمتعوا، شوفوا منظر زوين، يا سلام. وتنقول لكم الى فيديو الجاي ان شاء الله.